هذه اليوم خرجت تاعنا الاولى، جاونا خاوتنا، جا خونا مسكين من الخضاريه، جا واحد بومرداس وشوية من الاجي شوية من بليده. خرجنا الاولى اللي حاهم بعباد، كاين عباد كانوا في قلبهم حبوا يخرجوا، هم خاوتنا من هي تاع 205. على بالي بلي حبيتوا تخرجوا ما كانش عندكم الدودة، هم داروا لكم الدودة خاوتكم. المهم انا درنا اللوغو تاع ال groupe تاعنا، نحن نجوزوا كاع اللي راح يحضروا معانا. اخويا بسم الله. بسم الله، الدلاعه هي الاولى. الله يبارك يا شيخ. هيا ها اللوغو تاع ال groupe. بسم الله. الاولى ماشي تاليه. لا لا انا شغل هكذا. لا هو يحب يشوفوني لصقه طوموبيلتو يشوف. اخويا هذا ال groupe الاولاني تاع سوبر ساكنة بزاف، كان واحد يا خويا ما نقولوش بصح هذا الاولاني درنا له لوغو. يا خويا ان شاء الله يتعمد هذا اللوغو بالصحة والهنا. هاوليك ها خوكم ولا 205، انا 205 ولصقها في السبت. ارواحوا يا صحاب 205. هاوليك هاهم دار لكم سيد راهو جا، ارواحوا تحضروا معاه يا خويا، ما حبيتوش جا جا جاب ثلاثة معاه، انا درنا له اللوغو. طلعها الفوق. ايوا ها يا خويا بالبركة عليه، اصبرت. عاود هاكا اطلقها. ها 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 ارواحوا اصحاب 205، ارواحوا 205، ارواحوا راه يكسيستي واحد كيما هذا، ديروا القلب وروحوا نخرجوا يا ايوا. ها السيد راه يحلل مسكين les zooms يا خو، والله دائما نقولوا نخرجوا jamais قال لي لا. ها خويا فارس، هاي منا هاي منا، هاي هنا مع الطونوبيل، هاي متغطعه كلش، كاع ما يتعبش، ما تتعبش كاع. حبيبنا هذا ما موجود، وحده منا وحده منا. اخويا احنا شوف حنا تاع التعقم انا دايرين متر ça fait plaisir. اخونا مسكين جانا من البويره يا خويا، ça fait plaisir، الله غدا فينا مزيان كاع نقلبوها له، نروحوا يدير لنا قاعدة في البويره. لا انا رايح نديك شدا يا خويا. اذا تلاقاو في الطريق كاع نعرفوا بعضنا. هكا كي تلاقى بيه تصوني له ما تقولش لا لا يا خوتنا. ولا كاع صحاب les Maruti 800 داروا خرجه، حنا بالسي باش حبوا يخرجوا يا حبيبي وراه. عطيها له هو يدبر راسو. هذا عطيها له هو يدبر راسو. هذا مسكين والله غير شاف خرجه ما حوش كاع يفهم شكون خارج. انا نحضر قال لك l'essentiel تلاقى مع خوتي. Ça fait plaisir. دور عندي وحده ما شاء الله. من بعد هذيك من بعد عليا. هاي خويا وان شاء الله نديروا خرجه لتلاكيلف عندنا في كاس. ان شاء الله يا خويا تلاكيلف شابه. حنا اللي خرجنا نروحوا ليه يا خويا la prochaine fois، يا البويره يا تيزي وزو يا نروحوا لبومرداس. هيا بسم الله. ارفدها الفوق. ايوا ايوا ميرسي. بالبركة يعني نشوفوا en plus. لا très bien بوستيوها. فارق فارق خويا بالكمامه. ها بيقول لك باللي جايين وما تحترموش ال confinement والحجر الصحي ولا فارق. ها خويا بالكمامه. ها خويا فارق مسكين والله غير قلت له، والله ما قال لي لا لا ما عندي مشغول بالك ما نجيش، والله غير جا مسكين. الريح برك الريح، ها ولمهم خونا، ها ملمهم خونا، راح نلموهم على بالنا حفاظ على البيئة. هذا مراش اسمه هذا مسكين والله البارح بعث لنا قلت له بعث لي على الوحدة، بعث لي ليا على الوحدة تاع الصباح. ايه بعث لنا على الوحدة تاع الصباح، بعث خونا اسماعيل على الوحدة تاع الصباح قال لنا نجيه، هو malgré قلقناه اليوم الصباح رجال كنوز. وما عندناش جهويه بين les groupes، حنا رانا كاع خاوه خاوه، حنا بينا الكروسه نعشقوا فيها هذا ما تعاود نعاودوها اخو. هذا كثر خير خونا رضا يا خويا، الله غير بارك الله فيه، طوع خونا رضا ودارها لنا كثر خير. وراه يا خويا هذا والله غير شوف ما قصة طويلة بصح الله غير دار فينا plaisir وجا قال لي نجي، ما حبيتش نتعب مسكين الله غير جا. يا خويا كثر خير يا خويا كثر خير. كتر خيره يا خو. ما شوف كاين عباد يحبوا يخرجوا، ما كان يقربني والو بهم يخرجوا عشتوا في 25، خرجوا معنا خوتنا. بين الرجالة. ايوا هاي لك، حنا ما بينا، شوف ما بينا حتى واحد اللي عنده طوموبيل شابه ماشي شابه يا خويا مرحبا به. هاي لك ما فيهاش même pas lampette. ها المهم يا خويا خاوه خاوه. هاي recyclage. انا عاود نرجعهم لك خويا رضا. الله يعطيكم الخير. هذا نديرو عندنا الحق retard يا خويا، جانا l'essentiel ما خلاش في قلبنا يا. كانت عندنا خرجه جانا يا خويا ça fait plaisir اللي جانا وجانا من بليده. انا l'essentiel ما جيناش كاع كيف كل واحد جا وحده. l'essentiel باش ما نقوش الهرج ولا تعرف الحيرة. l'essentiel ماذا بينا ال confinement تبعوا واش يقولوا لوزارة الصحة. هاي نعطوا له اللوغو تاعو يا خويا، كثر خيره اللي جا. عطي له هو يلصقو، عطي له وانت لصقو. اللي حاب يلصق وحده اخرى من قدام نعطوا له حتى من pare-brise تاع l'avant. ها هو يا خويا مبروك عليك، ça fait plaisir يا خويا مرحبا بك. هذا اللوغو ماهوش تاع ال groupe spécial، هذا اللوغو تاع سيبا 5 تاع الجزائر، ماهوش لوغو تاع spécial تاع groupe ولا تاع groupe فلاني ولا ياسم. هذا اللوغو تاع الجزائر، هذا اللي يحبوا سوبر 5، هذا اللي يحبوا كيما قالها خونا يا خويا كثر خيرهم. ملي يحبوا سوبر 5 جانا متيزي وزو ما خلاهالناش في قلبنا يا خويا صافي. اخونا جانا ماشي كثر خير، هو كثر خير امين مسكين اللي خدم له كاو تاع l'accélérateur وخلى باش يجي يا خويا بارك الله فيه. راه جانا لحقنا retard مسكين، معليش امين كثر خير وخدم منا. ها هو اللوغو تاعو، روح اللوغو تاعو. ها تحطوا منا، تحطوا في لوغو. عطاتش. ها ايوا مبروك عليك خويا. ها بارك فيك خويا. يا خويا كثر خيرك خويا رضا، والله عاد ça fait plaisir يا خو. والله رضا ما خلاش قلبنا وخدمها منا dernière minute، كثر خيره يا اخونا. وجانا retard يا خويا كثر خيره، والله ما خلاها في قلبنا وجانا يا خويا كثر خيره وجانا من Alger. انا اليوم في شريعة اللي ما علبوش، اليوم رانا في شريعة، تلاقينا اليوم groupe تاع سوبر 5 Algérie، تلاقينا في اللي يحبوا سوبر 5 جاو اليوم، واللي مع اللي مساكن كاين اللي خدام، كاين اللي طايح en panne، كاين اللي رايح عند طولي، كاين اللي عند mécanicien. ان شاء الله la prochaine fois نديروا وحده نتلايموا كاع ان شاء الله. ان شاء الله. هاو اللوغو تاعو تاع ال groupe تاع الجزائر، تاع les سوبر 5 تاع الجزائر l'Algérie. هاك خويا، هاك الصحة، شوف الصحة مليح. واللي ما عندوش واللي ما حضرش يقدر معانا تاعو راهي مخبيه. اخويا كثر خيره يا خوتنا. انا حضرنا اليوم درنا الخرجه الاولى، كانوا خرجت من قبل داروا الاعضاء غير بيناتهم les membres داروا، بصح اليوم كانت فيها كانوا خرجه هنا في واحد 10 12 كروسه سوبر 5 يا خويا. ان شاء الله الخطرة الجاية تكون مع خير يا خويا. بارك الله يبارك يا خويا. ها جا واحد، ها دور له يا خويا، ها وين جا. ها يا خويا جانا retard، معليش. ها اللوغو تاعو واجد. المهم يا خوتنا كثر خيركم يا خويا، واللي غلطنا من حقه ولا فهمنا بالغلط الله غير سمحوا لنا يا خويا. نتلاقاو ان شاء الله في خرجه ما خير، بقاو على خير.